السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المتتبعين، أخواتي المتتبعات، مرحبا بكم من جديد في القناة. الحلقة اللي فات كنا توقفنا عند الأشغال لي تيراسمون، ومن بعد منها كنبداو كنوجدو الأساسات ديالنا لي سوميل ولي في دو بوطو. وكنا حددنا بأنه كان لي طرابو اللي كنبداو بهم الاولين، لا من حيث لامبلونطاسيون ديال التيران، لا من حيث التجهيز ديال الحديد الفراياج اللي كنوضعوه، ولا من حيث لو كولاج ديال لي سوميل ولي في دو بوطو. في دو بوطو هما دوك لابارتي اللي كتكون لابارتي التحتانيه اللي كتكون من نيفو ديال لا سوميل سيبيريور حتى لو نيفو ديال لو دالاج، هذا هو اللي كيتسمى لو في دو بوطو، كتكون اون فونداسيون. بار كونطر لابارتي اللي كتكون فوقانيه ديال لو بوطو كتسمى سون لابارتي لي بوطو اون اليفاسيون، سي لابارتي اون اليفاسيون. كنا قلنا بانه كنخليو هذوك لي زارماتيرون ناطونت كيبقاو فوق تقريبا، خارجين تقريبا ما بين 80 حتى 1 متر، باش لو مومون اللي كنبغيو نانستاليو الحديد ديال لي بوطو ديالنا اللي غيكونوا اون اليفاسيون، كنديروا له راكوردومون ما بين هذوك لي زاطونط اللي كيكونوا خارجين وما بين الحديد ديال لي بوطو اللي غنديروا من بعد بور لو ريتشوسي. هذا من جهه. اما بالنسبه للاشغال ديال لي تيراسمون، كنا قلنا بانه في الحاله ملي كيكون عندنا لو بون سول وكيكون يعني البناء، يعني عندنا دي سوميل عاديين ستوندار كما قلنا تقريبا ديال 1 متر 20 على 1 متر 20 ولا ماكسيموم كاع 1 متر 40 على 1 متر 40. لي سوميل ديالنا كيكونوا دي لي طرونشي ديالنا كيكونوا دي فوي اون ريغول بور دي سوميل ايزولي. لي سوميل ايزولي راه هما كاين حتى هما فيهم انواع، كاين لي سوميل دو كوان، كاين لي سوميل كيكون سونطري ديال الوسط. اما بالنسبه لاوكاو الا كان عندنا ما كانش عندنا لو بون سول، في هاد لوكا هذا لو بيرو ديتيد كيقترح بانه كاين دوطخ سوميل اللي كيكونوا نورمالمون سون دي سوميل كيتسموا دي سوميل فيلونت. لي سوميل فيلونت هما اللي كيشدوا من تو لو لون ديال لا لونغور ديال لو باتيمون. هذا بلا عندنا الباتيمون مثلا في 10 متر في الطول ديالو على 10 متر، راه لا سوميل كتمشي تو لو لون من ليكستريميتي حتى ليكستريميتي ديال الباتيمون تقريبا. كان بحال كانت مثلا عندنا 10 متر راه كتمشي 10 متر، و سيغ لا لارجور اللي كتكون نورمالمون تقريبا 1 متر 20 ولا المهم على حسب لا لارجور اللي كيحدد البيرو ديتي سويفون لا نوت دو كالكيل اللي كدار. ولا ميم شوز دو لوطر كوتي كتكون عاوتاني سوميل فيلونت من جهه اخرى. وكاين لو كا لو بلي بيور الا ما كانش عندنا كاع، واخا الا كان لو تيران كله كان مثلا ما كاينش لو بون سول وكان كاتاستروفيك وكانوا غيكونوا لي شارج بزاف، في هاد لو كا لو بيرو ديتيد كيحدد بانه توت لا سيرفاس ديال لو باتيمون ديال لو تيران كتكون كوم سيبور. علاش؟ وهنا كندوزو سكون نابيل فونداسيون سو فورم دو رادي. لو رادي هو كتكون يعني ان سوميل على توت لا سيرفاس ديال لو باتيمون اللي عندنا. الوغ سكيفي دابا حنا كنهضروا على لا ريبارتيسيون ديال لي شارج على حساب لو تيران. شحال ما كان لو تيران ما كانش مزيان ما كانش عندنا لو بون سول، شحال ما كنزيدو كان ايلارجيو لا سيرفاس دابوي ديال لوفراج ديالنا. الوغ دابا اللي هضرنا عليه كاين عندنا لي سوميل ايزولي اللي كيكونوا يعني ستوندار كما قلنا تقريبا 1 متر 20 على 1 متر 20 ولا 1 متر 40، المهم ما نو ديباس با يعني لي 2 متر. وكاين لي سوميل اللي كيكونوا فيلونت. لي سوميل فيلونت هما اللي هضرنا كيكونوا يعني تو لو لون ديال لو تيران تقريبا. الا عندنا كما قلنا لا لونغور ديال ليموبل اللي غنبنيو على لا لارجور تقريبا كاينه 10 متر مثلا على 8 ولا على 10 ولا هذا، راه كتمشي تو لو لون. وكاين لي سوميل يعني اللي كيكونوا سو فورم دو فونداسيون اون غادي. هادو يعني كتكون يعني لا سوميل سيغ توت لا سيرفاس ديال لو تيران. و لوبجيكتيف من هادشي هو انه
خصنا نحاولوا نديروا لا ريبارتيسيون ديال لي شارج على لو ماكسيموم باش ما يوقعش لينا ان تاسمون. هذا هو لوبجيكتيف، ما يوقعش لنا ان تاسمون ديال لو تيران. شحال ما كانت لا سيرفاس كبيره شحال ما كتكون لا ريبارتيسيون ديال لي شارج. هذا من جهه. بالنسبه كاين ان اوتر كا وغالبا هذا كيدار، وانه لو مومون اذا حفرنا وما لقيناش لو بون سول كنقدروا كنزيدوا كنحفروا كنغرقوا مزيان. وفي لو مومون اللي كنبغيو نكوليو لي سيميل ديالنا قبل ما نديرو الكولاج كنديرو واحد لا ريستيتيسيون دو نيفو بار ان بيتون سيكلوبيان. هذا مثلا حفرنا في لا بروفوندور في لي فوي ديالنا حفرنا واحد 4 متر مثلا، سوا ديزون 4 متر حتى 3 متر في لا بروفوندور. ما يمكنش حنا غنبداو لا سيميل من 4 متر من تحت ونتمو طالعين سميتو، لا. اش كنديرو كيدار ان بيتون سيكلوبيان. لو بيتون سيكلوبيان لو بيتون دو بروبروتي ومخلط مع هذاك لو مويلون. اما كيكون ولا كيكون ان غرو بيتون كيكونوا فيه لي غرانيلا الكبار. هذا هو لو بيتون المهم سميتو. حتى كنوصلوا لو نيفو نورمالمون كتبقى الناس تقريبا واحد 1 متر على ولا 1 متر 50 على لو نيفو ديال لو دالاج. وديك الساعه كنديروا لا سيميل ديالنا. المهم هذه سين سوليسيون اللي غالبا كيديروها لي بيرو ديتيد وكاو الا ما كانش لو بون سون. بالنسبه دابا درنا لي سيميل ديالنا كما قلنا درنا لي فيدو بوطو. دابا كنديروا لي تيراسمون ديالنا اون ترونشي في لا لونتور ديال لو باتيمون اللي غنبنيو. ابري كنديروا لو بروبروتي ديالنا. ملي كنديروا البروبروتي نورمالمون كنبنيو هذاك لو مير من بعد ما كنحفروا لي ديالنا في لا لونتور ديال لو باتيمون وكنوصلوا لا ميم شوز لو بون سول. كنديروا لو بيتون دو بروبروتي ديالنا وكنبداو كنبنيو الحيط ديال الساس. الحيط ديال الساس هو اللي كنطلعوا به النيفو حتى لو نيفو ديال فين غندوزو لي شيناج ديالنا. وكيدار غالبا كيدار اون مويلون وكيكون في ليبيسور ديالو في الغالب كتكون ديما واحد 40 سنتيمتر. ها ملي كنطلعوا لو نيفو ديال لي شيناج قبل ما نحطوا لي شيناج ديالنا نورمالمون كندوزو فوق منه واحد فوي دو بوليان. هذاك ولا كيدوز هذاك فوتر بيتيمينو هذاك الزفت كيكون اون غولو وكندوزو فوق منه كنهبطو من لي دو كوطي. تقريبا كيهبط واحد 20 سنتيمتر من الانتيريور و 20 سنتيمتر تقريبا دو ليكستيريور. لوبجيكتيف هو ما كيطلعش لينا ديك الرطوبه ما كطلعش باش ما كتاتاكيش لينا لي زارماتير ديالنا و ميم طون كتحافظ على لو باتيمون من هذيك الرطوبه مع الماء ديال اللي كيكون ديال الشتا وداكشي. هذاك نورمالمون دابا هذاك لو مويلون اللي كنبنيو به كيشرب الماء مزيان. حيت كيشرب الماء معروف لو مويلون كيشرب الماء وهذاك الماء الا كان كثير كيقدر فوي دو بوليان ولا داك الزفت انه كيمنع هذيك الرطوبه ما كطلعش. ملي كندوزو الاساس ديالنا الحيط ديال الساس كندوروه لا ميم شوز لي زون اللي كيكون فيهم لي لونغرين تا هما الا ما كنديروا بيه لو تا هما لا ميم شوز كيديروا سيبستيسيون دو نيفو بهذاك الحجر. ابري بعد ما كيكونوا لي فيرايور وجدوا لنا لو فيرايور وداكشي لا ميم شوز كنحطوا لي زارماتير ديالنا ديال لي شيناج وديال لي لونغرين. لي شيناج راه هما اللي كيكونوا في لا بيريفيري ديال لو باتيمون كتسمى شيناج، وهذوك اللي كيكونوا نورمالمون في الانتيريور ديال لو باتيمون الفراياج اللي على الانتيريور هذا كيتسموا هذوك هما لي لونغرين كيتسموا لي لونغرين. وكيتراكور الحديد ديالهم في لي زيكستريميتي كيتراكورد ما بين ديال لي شيناج مع ديال لي لونغرين. بون ملي كنديروهم ابري افون الكولاج كنقادو لو نيفو ديال لا بلاتفورم عندنا ديال لو تيران
الا كاين شي بلايص خصنا نعاودو نزيدو نديرو فيهم مثلا دي رومبلي وسميتو كنديروه ابري كنكومباكتيو مزيان حتى كتبقى لينا جيست ليبيسور اللي كنحطو فيها لي ريسوناج ديالنا. لي ريسوناج هو هذاك الحجر نيس اللي كيكون نورمالمون حجر. ودابا كاين دو تيب. افون شحال هادي كان كيدار الحجر ديال المويلون كيتهرس بحجر كيتهرس صغير وكيتحط. دابا ولا كيدار سو فورم دو توفنو. كتقدر دير ان توفنو ان جينا ولا جينيف سيرين ايبيسور ديال 20 سنتيمتر كتكومباكتي مزيان. ابري لو كومباكتاج هذيك الساعه كتقدر تحط فوق منه لو تري قبل من التري يسودي كتحط هذاك الفوي دو بوليان ديالك. فوي دو بوليان هو كاين كتكون واحد ميكا، هي ميكا كتباع في السوق راه معروفه، وكتحط فوق منها لو تري يسودي ديالك وكدير لي كارو داكشي ما بين سميتو. ابري تي باس لا فاز ديال لو كولاج ديال لو دالاج ديالك. هذا هو هذه لا ميثود اللي كدار. غير هو كاين واحد مهمه بزاف هو افون قبل ما نديرو لو دالاج ديالنا نورمالمون خصنا ندوزو هذوك لي روغار ديال لاسينيسمون. هذوك راه كاين بزاف اللي كينساو حتى كيدير هذاك عرفتي. نورمالمون خصك كنشوفو هذاك لو بلون ديال لو ريزو داسينيسمون اللي عندنا في ليموبل. افون راه كان كيدار ان سور كيدوز لاسينيسمون كيكون فيه لي زوفان. لي زوفان راه هما هذوك ديال لي زو ديال الطواليت حاشاكم وهذاك الشيء فهمتيني. وكاين لي زو بليفيال. لي زو بليفيال راه هما ديال الماء ديال الشتا سميتو. هذوك دابا حاليا في لي كونستريكسيون اللي ولاو كيداروا جداد اللي في لي نورم ديال سميتو راه ولات كدار واحد سيباراسيون ما بين لو ريزو ديال لي زو بليفيال اللي كيهبطوا من يعني من لي تيغاس وسميتو وما بين لي زو ايزي ولا لي زوفان. هذا هو اللي كاين دابا اللي كاين جديد هو هذا. و ملي كندوزو كنديرو لي روغار ديالنا وكندوزو لي بيس ديالنا وكنخرجو مع ليكستيريور ديال الباسيمون باش راكورديوهم مع لاسينيسمون اللي ديال اللي كيكون على برا. ابري هذيك الساعه باش نورمالمون كنديرو لو كولاج ديال لو دالاج ديالنا. بون دابا لا بارتي فونداسيون حنا دوزناها كما قلنا. راه دوزنا الحيط ديال الساس، دوزنا هذا الفيراياج ديال لي شيناج، دوزنا الفيراياج ديال لي لونكرين، دوزنا لو ريزو داسينيسمون ديالنا لي روغار ديالو المسائل ديالو. حطينا لي ريسوناج ديالنا اللي كيكون بالحجر ولا كيكون ان توفنو كما قلنا ديال تقريبا واحد 20 سنتيمتر درنا حطينا حتى هو. ابري اش كنديرو كيبقى لنا لو كولاج ديال لو بيطون ديال الدالاج صافي. ابري ملي كدار الكولاج ديال البيطون ديال الدالاج كنخليو هذاك لو دالاج ديالنا تقريبا واحد اون جورني ولا هذا حتى كيشد لا بريز ديالو لا ريزيستونس. ابري هذيك الساعه كندوزو لا فاز الاخرى اللي غتكون لا بارتي ديال لي طرافو اون اليفاسيون. المهم بور الفيديو ديال اليوم غادي نوقفو هنايا باش ما نطولوش بزاف. الماجيه غادي نهضروا على لي طرافو ديال لا كونستريكسيون اللي كيكونوا اون اليفاسيون. شكرا على المشاهده والى الحلقه القادمه ان شاء الله.